السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا la vidéo ديالي، نهار جديد وفيديو جديد. الفيديو ديال اليوم مغاير على الفيديو اللي كنت كنحط لكم. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم ما تنساوش like وتعليق زوين في حالكم. اليوم ان شاء الله جايين عندي شي ضياف اصدقاء ديالي، صراحة داز من نهار معاهم ولا اروع. كنتمنى يعجبكم وتابعوا معايا. صافي هنايا كما كتشوفوا اختكم راها راده الغدا كيطيب. اختكم نضت بكري اليوم. صراحة ضيافي تشهاو عليا الرفيسه، درتها ليهم. البخار ما غيبان لكم والو. هنايا راه دايرة المريقه والدجاج كيطيبوا، وهنايا دايرة الحلبة والثومه كنطيبهم بوحدهم، والكاسرونه الاخرى كما كتشوفوا فيها العدس هي راه كطيب. وهنايا البنات دايرة الكاشير حتى غنقطعوا ان شاء الله ونشاركوا معاكم. بالنسبة للرفيسه ما تشاركتش معكم كيفاش تنصابتوا، هذه راكم عارفين تبارك الله ما كايناش شي مغربية ما كتعرفش طيب الرفيسه. الدجاج صافي هو قرب يطيب، غنحيدو ان شاء الله باش غنخليه حتى يتقطر مزيان باش عاد ندخلو للفران حتى نقربوا نسقيو. وهنايا عندي البيض ديال السمان مازال ما سلقتوش. هنايا التميرات عمرتهم بالكركاع. هذا اللوز درت فيه المطايب ان شاء الله باش غنقليه نزوق به هكا من الفوق. والمهم اللي درتها ان شاء الله اليوم غنبارطاجيها معكم وتابعوا معايا حبيباتي. صافي هنايا كما شفتوا معايا من بعد ما الدجاج ديالي طاب وحيدته خليته حتى نشف ودهنته بالسمن، غندخلو للفران باش يتحمر. هنايا البيض ديال السمن كما كتشوفوا معايا هو سلقته ونقيته، هذاك التمر معمر راكم شفتوه معايا قبيلة. هنايا البنات الحلبة حتى هي والثومه تبارك الله طاب وما شاء الله ريحتهم غزاله كتعطي. صافي البنات هنايا غندوز باش غنسقي هكا الرفيسه. بالنسبة للرفيسه البنات انا كندير التريد، ما كنديرش الرغايف، كندير التريد بالطريقة البلدية القديمة، ما كنقطعو لا بمقص لا والو. صراحة التريد البنات كيجي خفيف وكيجي ناشف وكيجي واعر في الرفيسه. صافي هنايا كما كتشوفوا درت القياس ديالنا هكا القصيريه. صافي البنات وغنبدا نسقيها مزيان البنات حتى داك التريد كامل هكا يتبلل. راكم عارفين حيت تبارك الله كيشرب هكا المريقه. والمريقه البنات راه جات خاطر. مرة اخرى ان شاء الله البنات غنشارك معكم الرفيسه من الاول حتى لاخرها. صافي هنايا بالنسبة للاضاءة ما تديو عليها، راه عندي واحد ال ring light مرة تتشعل ومرة كتطفى. المهم راه حنا قاضيه الغرض. صافي هنايا الدجاج كما قلت لكم راه هو تحمر، دهنته بالسمن ودخلته للفرن حتى تحمر مزيان. صراحة جا بنين ماشي غنشكروا لكم. صافي هنايا بالنسبة للبنات الحلبة والعدس انا ما غنديرهمش هكا direct فوق الرفيسه، غنديرهم هكا فوق واحد الزليفات هكا. حتى البيض ديال السمن حتى هو البنات درتو في ديك الزليفه هكا ورشيت عليه شوية هكا ديال حب رشاد من الفوق. وقلت لكم هكا دوك الرويصات ديال الثومه صحاح هكا غنحطهم هكا فوق الرفيسه. وبالنسبة للحلبه والعدس غنديرهم في زليفات. راكم عارفين كاين اللي ما كيبغيش الحلبة بصفة نهائية. انا راكم شفتوني ما طيبتهاش في الرفيسه، درت واحد شوية مع الدجاج باش تجي ديك النكهة وصافي ما كثرتش. راكم عارفين هاد الجيل ديال دابا ما كيبغيش ياكل الحلبة. صافي هكاك درتهم في زليفات، منها اللي ما بغاش الحلبة ما ياكلوش، ومنها حتى الديكور جا زوين. المهم البنات صافي سقيت الرفيسه ديالنا مباشرة من بعد ما دخلوا ضيافي، راه حيت جاو شوية معطلين. كنت معوله حتى غندير لهم اتاي وداك الشيء عاد باش ناكل نتغداو. ساعة ملي جاو معطلين عطيتهم الغدا نيشان نتغداو. والمهم تابعوا معايا شوفوا شكون اللي جا عندي. البنات جيت عند الله فاطمة درت لينا الرفيسه. مرحبا بكم، مرحبا بكم ومرحبا بحفصه. عقبلي حبيبه ديالي والله قبلي عليا. ايوا ها هما اختي ضيافي اللي كنت كنقول لك غيجيو عندي الضيافة، هما اصدقاء ديالي ديال تيك توك. ايوا اختي رشيد طلبني الرفيسه درت له الرفيسه. الله يعطيك الصحة الله فاطمة. مرحبا بكم، مرحبا بكم. ها هي اختي رفيستي، ها هي غزاله ما شاء الله، ها هي اختي رفيستي. اختي تصاور بالايفون يا اختي وكيفاش كيجيو. لا خاصني نشري الايفون رشيد، ضروري الايفون. تمشي للخارج ونصيفطو لك ان شاء الله. خويا صيفط لك يا ربي الله يسهل عليك. اهلا مشى رشيد حتى حنا نمشيو. رشيد ما علينا فراق عليك، كنتي غدينا معاك مرحبا، ما غديناش لا. تحية لنور الدين. يلا البنات باش ما تبرد ليناش قصيريتنا غنتغداو وديك الساعة اللي درناها حنا معاكم. خواتي باش نصوروا التليفون. يلا قول لي يا رشيد كي جاتك الرفيسه؟ الله يعطيك الصحة الله فاطمة. واش زوينة ولا خايب؟ ديما نقول 10 على 10 الله فاطمة الرفيسه. les amis غزاله، les amis ديال لا فاطمة و les amis ديال لا فاطمة دارت الرفيسه خطيرة. اللي قال لكم ما زيناش انا دقتها وجيت عندها ضيف. الله يعطيها الصحة. مرحبا بك، مرحبا بك. والله عرفتي شنو نهار كبير هذا باش جيتي، وحق الله نهار كبير هذا. ايوا كما شفتوا البنات من بعد ما كلينا ديك القصريه ديال الرفيسه الصراحة جات زوينة. شكرها لا رشيد لا اختي حفصة. الصراحة دابا عمرنا البريديد ديال اتاي وحطينا يا اختي شوية ديال المكسرات وحليوه، ونجلسوا نجمعوا ونهضروا وكنصوروا فيديوهات اختي في التيك توك. اختي سيروا التيك توك، لا ديال رشيد ولا ديالي ولا ديال حفصة. ها انتم اختي الناس جالسين كيصوروا اختي. مرحبا بك حفصة عندي. رشيد راه انتم عارفين كيسكن في مراكش، ولكن حفصة كتسكن في سلا هنايا حدانا. حدايا حفصة بقات غتبقى ان شاء الله معرفة دائما ان شاء الله مع حفصة. ورشيد ان شاء الله باقي تا هو غيجي باش يجلس معنا شوية، هاد المرة جا مزروب. والمهم كنتمنى الفيديو اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وتابعوا معايا حبوباتي. ويلي ويلي يا اختي ورشيد في مارينا. حنا جينا لمارينا. ايوا كي جاتك مارينا رشيد؟ زالة تبارك الله ما شاء الله. زوينة. زالة مارينا. كما شفتوا معنا البنات من بعد ما تغدينا وجلسنا شوية تشربنا كويس داتاي وخرجنا رشيد باش يدور شوية باش ما يقولش ما خرجناش. فاطمة شكرا لك. كي جاتك مارينا رشيد؟ كاين ما يدار ياك؟ الله يسر لك الامور يا ربي امين. ما شاء الله عليك. يا ربي امين. شوفوا رشيد، شوفوا التبوقيصه، شوفوا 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 التبوقيصه رشيد السبرديله. تحياتي لكم العالم كله، الجمهور ديالي كله و les amis ديالي، واحلى dédicace. les amis ديالي و les amis ديال رشيد. les amis و les لا les amis و les اماتي. les amis و les اماتي. يلا تحياتي. الناس كيديروا يا اختي ستوريات يا اختي. عرفتوا البنات غزال جوز الصراحة هاد العشية هادي، والدنيا عامرة، راكم عارفين اليوم ما كايناش القراية ما كايناش الخدمة. وها رشيد، ويلي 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 البنات، ورشيد عرفوه تلاقى مع les amis ديالو وتصوروا معاه وعجبو وقالوا له مرحبا بك سلا، مرحبا بالزين، مرحبا يا اختي. ويلي ويلي البنات راه حنا في الفلوكه. انتي كديري ريه صحتو. هي حفصة ولا لا حفصة يا اختي؟ واو على شو كي داير رائع. زوين زوين. سوق راسكم كاملين. شكون اللي بدا اليوم؟ يابا هاي اختي زوينة انا ديري stop. رشيد طلع هنا يا رشيد، اجي نطلعك انا. ويبقى يقول لهم ويلي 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 يا البنات رشيد، ويبقى يقول لهم ويلي ويلي ويلي.